مو سنة واحدة ولا سنتين، وإنما 3 سنوات. وصلتني منتجات تقنية من شركة جديدة في العراق تقدم أفضل ضمان سمعته لحد الآن. راح نسولف أكثر عن منتجات شركة كوانتوم في الستوريات، ولكن خلوني أحكي لكم اليوم بالتحديد عن هذا ال power bank اللي مصنوع بجودة عالية ويشحن نفسه والأجهزة بقدرة أقصاها 60 واط، وسعة البطارية راح تكون 20 ألف ملي أمبير وال rated capacity 12,000 ملي أمبير. طبعا اكو منفذ Type C ومنفذ USB A، بالاضافة الى كيبلين مدمجه مع ال power bank، واحد منهم Type C والثاني Lightning خاص بالايفونات القديمه، مع شاشة تعرض النسبة والفولتيه والامبير، مع العلم الواطيه تطلعوها من حاصل ضرب الفولتيه مع الامبير. وسعر هذا ال power bank هو 45 ألف دينار عراقي. وجميع منتجات شركة كوانتوم اللي الوكيل الحصري مالتها هم مكتب بوكس للاكسسوارات في بغداد، شارع الربيعي، عليهم ضمان 3 سنوات حتى وان ضاع الباكيت. فضمان 3 سنوات، هاي اول مرة اشوف هيك شيء، ضمان استبدال بدون حتى وجود الباكيت، اعتبره ميزة رهيبه، بالاضافة الى انه السعر صراحة مناسب قياسا بالامكانيات وجوده التصنيع.